أهلا وسهلا بكم أعزائنا المشاهدين في حلقة جديدة يقدمها لكم مركز يمن انفورميشن. يمثل التراث الشعبي اليمني نموذجا خاصا وله طابع جمالي مميز، وما زالت إلى الآن هذه الموروثات الشعبية تحتفظ بتميزها وبجمالها رغم التطور الذي وصلنا إليه. وأبرز هذه الموروثات الشعبية اليمنية الأزياء والملابس اليمنية التي تنوعت بجمالها وباختلافها. سنستضيف في حلقتنا لهذا اليوم أعزائي المشاهدين أم تركي صاحبة مركز أوريجينال وومن للملابس التراثية والشعبية، فأهلا وسهلا بكم. أهلا وسهلا فيك أم تركي. يا هلا عليا، أحياك حبيبتي. في البداية أم تركي عرفي مشاهدينا عن أم تركي وكمان عن مشروعك في مركز أوريجينال. أم تركي طبعا اللقب المتعارف عليه، اسمي جميلة الوادعي، بكالوريوس تاريخ، أم ل5 أطفال، سيدة أعمال حالية في أوريجينال وومن. احكي لنا أم تركي، كيف لما بديتي فكرة إنه يكون معك مركز خاص بالملابس التراثية والأزياء اليمنية؟ شوفي عليا، احنا في البداية كان مشروعنا مشغل خياطة مش أكثر. محل صغير ما يتجاوز يعني 6 في 4 متر. ظلينا في المشغل تقريبا 2 سنين. حسيت إنه المشغل هذا مش الميول حقي، يعني ما بحسش نفسي إن أنا عاملة حاجة. فبديت أخذت 2-3 أزياء من صناعة القديمة وقلت أعرضهم على المانيكانات وأشوف إقبال الشارع عليه كيف. فعلا يعني بدأ في إقبال، بس أنا كمان ما كنتش لسه راضية عن الشغل. يعني كان زي ما تقولي الكواليتي مش كويسة، طريقة الفينش مش نظيف، يعني حسيت إنه أنا لازم أعمل حاجة خاصة فيني أنا. فبدأت أنا، طبعا أنا عندي هوايات في تصميم الأزياء والرسم والأشياء هذه من زمان، من الطفولة. فقلت ليش ما أعملش أزياء تراثية أنا، بس أعملها بلمستي أنا. إيش معنى اخترتي الملابس التراثية؟ هل يعني في له، أنت تخصصك قسم تاريخ بالضبط، فهل هو له ارتباط إنه التاريخ ومعرفتك بتاريخ اليمن وكذلك الموروثات الشعبية، كم في له ارتباط في إنك تعملي هذا المركز الخاص بالملابس الشعبية؟ شوفي عليا، الموضوع حقي هذا كان قديم تقريبا من 2012. فنحن نعتبر من الناس من الزخم الأول اللي بدوا يهتموا بالملابس التراثية. فالأولوية اللي كانت لنا كانت ناتجة عن شغف بالتراث، شغف إنه إحنا ننوع في الملابس التراثية، إنه يكون في تجديد، إنه لا أنا أشتري شيء يكون خاص فيني أنا، إنه الناس حتى الآن مثلا مصورات ولا زبائن عندي يكونوا حاضرات في عرس ولا شيء يعرفوا إنه هذا ستايل أم تركي. يعني عارفين إنه ده الشغل مثلا، هذا التميز يخص أوريجينال وومن. متفردة بالعمل، تحاولي إنك تعطي شيء مختلف. وبناتك كمان عن حبي للموضوع، يعني أنا قلتي لي مدرسة تاريخ بس ما حبيتش التدريس. حبيت إنه أنا أدخل في موضوع إنه ألملم ما بقى منا، يعني في أزياء تراثية صبرية، أزياء تراثية حضرمية، سيون، سقطرة. يعني حاولت أجمع بعض الملابس التراثية التقليدية اللي هي فعلا تقليدية من مختلف المحافظات. أم تركي، حدثينا عن أهم الأزياء التراثية الموجودة في المركز. أهم الأزياء التراثية ما أقدرش أقول لك هذا مهم هذا مش مهم. كل لبس أخذ مني وقت، كل لبس أخذ مني جهد، كل لبس كان له معي قصة. يعني من اقتناء القماش إلى الشرح للمطرزات، إلى الوقوف على طاولة القص أنا والمصمم، يعني أنا والمخيط، يعني الرسم على إيش أقول لك، يعني ليالي تمشي وأنا لا هذا يمكن ينفع مع الخامة هذه، ما ينفعش مع الخامة هذه. في أزياء تطلع على الملكانات أشوفها بعيني ما اقتنعش أعيده مرة ثانية. فكل لبس عندي أهمية منفردة عن الآخر. في معنى اللبس اللي أقدر أقول لك اللي بياخذ زي ما نقول ياكل الجو، اللبس الصنعاني. اللبس الصنعاني من أقمشة، من خامات منفردة، من القماش الطاس، من القطيفة الدمس، من الجرز، يعني تلاقي له 1000 قصة وقصة. يعني القميص الصنعاني بتلبسه الواحدة يوم الحمام أو يوم الغسل في الزفة، يعني وجميل جميل جميل من الجرز أو من الطاس. معك كمان أنواع من
القطيفه الصنعاني اللي هي الان مطعمه بالفضه بالمرجان زي ما انت لابسه، بس انت اليوم لابسه عليها الستايل اللي نقول الحضرمي. يعني مزجنا ما بين الستايل الحضرمي والستايل الصنعاني، بحيث انه القصه ما بين الاثنين. ايوه، القصه اللي واخذها القصه اللي تكون قصيره من الامام طويله من الخلف، هذا دائما يرجع الحضرموت. يعني بحكم يمكن الحر وبحكم الحركه عندهم وبحكم فهم دائما ستايلاتهم واخذه يسموه الدل والقدمه، يعني اللي هو قصير من الامام طويل من الخلف. تنوع جبال صبر نفسه ادى الى تنوع اللبس. يعني بتلاقي مثلا في قميص خاص بمنطقه الموادم، قميص موادمي، في قميص خاص حصباني، قميص مشرع وحدنان. يعني بتلاقي كل منطقه لها موروثها ولها لبسها المختلف عن المنطقه الثانيه. هذا خلال يعني جبل بس. وهذا اكثر ما يميز اليمن، بانه في كل منطقه وفي كل مكان في له زي معين خصوصي يختلف عن المنطقة الأخرى. بالضبط. طيب أم تركي، حدثينا عن الخدمات اللي بيقدمها المركز. هل فقط بتقدمي أزياء تراثية فقط أو إنه في أشياء أخرى؟ قبل عامين الحمد لله قدمت على منحة في بريف وومن، وحصلت في المنحة هذه على يعني أنا قدمت مقترح توسيع على المشروع، لانه طموحي وحلمي انه اصير اكبر من مجرد 4 في 6 متر، اشتي اتوسع عشان يعني توصل العروسه تحصل على كل الخدمات حقها في المركز. طيب اكيد لكل نجاح ضروري ما ان احنا بنواجه بعض من الصعوبات والتحديات، ايش اهم التحديات والصعوبات اللي تعرضت لها ام تركي، بس ممكن نقول انها اعطتها دافع اكثر انه لا انا حستمر؟ في كل مشروع في البداية ما بيقولكش أي مشروع ناجح، لازم أنت تصبري على مشروعك وتعتبري مشروعك زي ابنك اللي لازم تربيه وتصرفي عليه وتعلمي في أحلى مدارس علشان تحصلي خيره، يطلع دكتور، يطلع مهندس، يطلع فهمتيني؟ فالمشروع زي الولد. فكان لي أن أنا لازم أوقف على مشروعي، أدعم مشروعي بنفسي، إنه لازم أصبر، يعني أصبر وأتحمل اليوم اللي ما فيه الشغل، لازم أوفر يعني متطلبات العمال، الخياطين، هذه الاشياء لازم يعني ادبرها، فهمتيني؟ وخاصه في نحن مرينا بظروف صعبه، من انقطاع كهرباء، من غلاء مشتقات نفطيه، من زي ما تقولي توقف الشاحن، من غلاق مطارات، يعني في اي مشروع احنا حلقه مستمره مع الخارج. طيب ام تركي، من الداعم الرئيسي لأم تركي، أكيد كل إنسان بيحقق شيء من اللي بيطمح فيه أو من حلمه ضروري ما يكون في داعم أو سند يستند عليه. من اللي دعم أم تركي للوصول إلى ما وصلت إليه الآن؟ يعني يقال من لا يشكر الناس لا يشكر الله. الداعم الأول الوالد حفظه الله، وأبو أولادي كمان كان داعم وله يعني يد كبيرة إنه دعمني فيما وصلت إليه. طيب طموح ومستقبل أم تركي، لفين حابة توصل أكثر؟ والله كل إنسان يعني طموح لازم يكون عنده رؤية وهدف بعيد. أنا هدفي البعيد إن شاء الله إن احنا نوصل بالملابس التراثية إلى العالمية. يعني الناس كلها تعرف إيش معنى المصون الصنعاني، الستار الصنعاني، نقشة القميص الصبري، تصير ثقافتنا منتشرة زي بقية الثقافات مش أقل منها يعني. في الختام أم تركي، رسالة حابة توجهيها لكل من بيتابعنا مشاهدينا، كذلك لكل من بيحب الهوية اليمنية وبيرتبط بالثقافة اليمنية؟ أولا نصيحتي للمرأة بشكل عام إنه ما تنجذبش وراء الموضات والحاجات هذه، إحنا عندنا هوية لازم نحافظ عليها، لازم نبتكر أشياء جديدة بس بهويتنا، يعني ضمن أخلاقنا وضمن معايير تربيتنا. ثانيا نصيحة لكل إنسان في رأسه مشروع، ابدأ ما تتوقفش، خلي أملك بالله كبير واصبر على مشروعك، مش من أول سنة ولا سنتين ولا 3 حيعطيك الخير، لا اصبر وتجاوز كل المعوقات اللي توصل فيها، لأن هذه الأشياء بتمشي على الناس كلها، ما فيش إنسان يعني ولده بيش يقولوا فما ملعقة ذهب، لا صحيح. احنا كلنا بنكافح والتوفيق من الله سبحانه وتعالى. أكيد إن شاء الله نتمنى لك النجاح إن شاء الله وتقدمي الأفضل، وشكرا لك أم تركي، وشكرا لجميع متابعينا ومشاهدينا، ولاقونا في حلقات قادمة، إلى اللقاء.